زي ما عرفنا ان في ايطالي كتير بيتقال، وبيتقال كانه كلام عادي، لكن هو كلام ايطالي. not just inside home, also around the home. مش بس جوه البيت، برضو around the home there's many Italian words. كلمة ايطالي كتير قوي بيتقال، زي مثلا كلمة فيلا. طبعا فيلا دي كلمة ايطالي. فرن. الفرن بتاع البانينو بتاع العيش، ده ايطالي. بس هي بايطالي فورنو. هي بايطالي فورنو، لكن هي بتنطق فرن، لكن فورنو او فرن دي كلمة ايطالي. كلمة ايطالي تماما. آم، inside the house، جوه البيت بقى، في كلام كتير جدا ايطالي، زي كومودينو، زي فازا، زي لامبا، زي اباجورا، زي نوتا، زي اجندا. الكلمات دي كلها ايطالي. في المطبخ في كلام ايطالي كتير جدا، زي كاسرولا. كلمات كتيرة قوي قوي قوي. بلانشا. كل الكلمات دي كلمات ايطالي. كلمات كتيرة جدا ايطالية بتتقال جوه البيت. مثلا نفسه، زي مثلا كلمة بلكونة. بلكونة دي كلمة ايطالي، وان كان بتنطق بالايطالي بلكونة، بس هي بلكونة. طيب هي بلكونة بالايطالي، طب ما هي بالانجلش بالكوني، هي اقرب نطق الايطالي. دي حاجة. لما تكون بالعربي او بتتقال بلكونة، وهي بالايطالي بالكونة، بلسان الانجليش بالكوني، يبقى هي واضح انها اقرب نطق الايه الايطالي. في سبب تاني، ان كلمة بالكوني او لما بقت يتحط لها اداة في العامية المصرية او في العربي، بتتعامل على انها كلمة مذكر. طب ليه؟ لانها يبقى ده اكيد دليل تاني انها جايه من الايطالي، انها في الايطالي مذكر، انها البلكونه بالايطالي كلمه مذكر، فعشان كده اتقال بالعربي الستاندر او كعاميه ستاندر اتقال البلكون. بتاخد صيغه المذكر مع انها في العاميه مؤنث، لانها في الايطالي فعلا مذكر. فده طبعا كله بيأكد انها جايه من الايطالي مش من الانجليش، وان كان في تشابه في النطق شويه. كتير جدا جدا كلمات جوه البيت بالايطالي، لكن دي يعني مجرد بس يعني بعض some examples، يعني مش كل الكلمات دي كلمات اكتر من كده بكتير. وستيب باي ستيب بنعرف مع بعض اكتر الكلمات الايطالي بتتقال سواء جوه البيت او في الاريا او في مجالات كتير زي الميوزك او الملابس او غيرها. كلمات كتير جدا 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 ايطالي بتتقال بشكل كبير جدا. حتى بنتكلم دلوقتي في البيت او كده هوت. سواء فيلا او كده هوت، دي كلمه ايطالي. فيلا طبعا كلمه ايطالي. وكلمه زونا كلمه ايطالي. كلمه زونا اللي هي بتستخدم بمعنى منطقه، طبعا دي كلمه ايطالي. الزونا رقم كذا في المناطق او كده في المدن بتقال في الزونا. زونا كذا زونا كذا، دي كلمه طبعا ايطالي، اللي هي طبعا بالانجلش زون. نفس المعنى، بس طبعا النطق اللي بيتقال نطق ايطالي. بتتقال زونا، بتتقال بالنطق الايطالي. يعني some few examples and step by step let's learn together. Buona